السلام عليكم ومرحبا بكم معنا. نتمنى نكون ضيفه خفيفه على قلوبكم. اليوم غادي نوجد لكم تيراميسو على الطريقه الايطاليه. الوغ كنحتاجو 8 البيضات، كنفرقوا البيض بوحديتو والصفار بوحديتو كيف ما كتشوفوا معنا سيداتي. كنحتاجو 500 غرام ديال الفرomاج ماسكاربون، كنحتاجو 120 غرام ديال السكر سنيده، كنحتاجو واحد ساشي ديال الفاني، كنحتاجو كذلك عندنا هنايا القهوه. بالنسبه للقهوه سيداتي كنصحكم ناخذوا القهوه ونغليوها، يعني في العصاره ديالنا ولا نعصروها من الاحسن، ما نستعملوش القهوه سريعه الذوبان. غنحتاجوا الكاكاو للتزيين، وكنحتاجوا البسكوي ديالنا، بسكوي بودوار او بيان بسكوي كويير، راه هو متوفر بجميع المحلات التجاريه. غادي نبداو. اول حاجه هي غادي نطلعوا البيض ديال البيض. بالنسبه للبيض باش نطلعوه غنديروا شويه ديال شويه ديال الملحه. بسم الله. وغادي نحتاجوا هنايا 60 غرام ديال السكر سنيد. انا عندي هادو كنعبر بهم لي دو. هنايا غادي تعطيني 60 غرام ديالي. هكا نحيدو هذه هنا، ننزل هذه هنايا. 60 غرام غادي نديرو بسم الله. سيداتي بحال الجليد. العين الزرقاء ما جاهنا بخير، اليوم يمشوا بالفردة البنات ما بخير، وشحال من عين معشوقة داروا لها الشام مع الامريكان. كيف ما شفتوا سيداتي منين نديرو بحال هكا ما يطيحش لينا، الوغ كنعرفوا بان البيض ديالنا طلع لينا. غادي نخليه على جنب هنايا. غادي ندوز دابا سيداتي، غادي نزيد 60 غرام ديال السكر سنيده ديالنا هنا، زائد السكر فاني ديالنا. كيف ما شفتوا معايا هنا زدنا سيداتي على 8 البيضات ديالنا 60 غرام ديال السكر سنيده وواحد الساشي ديال الفاني. غادي نحاولوا نطربوهم حتى يعطينا واحد المزيج كريمي. كيف ما شفتوا معايا سيداتي هنايا كنا طلعنا الصفر ديال البيض مع 60 غرام ديال السكر سنيده ومع ساشيه وحده ديال الفاني. ملي طلعوا لينا ولا المزيج ديالنا كريمي زدنا عليه الجبن ديالنا ديال الماسكاربون بيان سور. اذا غادي نمزجوهم مزيان بحال هكايا. ملي تمزجوا لينا مزيان الباتور دابا غادي نزولوه. غادي نحتاجو هادي باش غادي نزيدو عليه البيض ديال البيض اللي طلعنا. وفي هذه المرحله هذه سيداتي نحاولوا بشويه باش ما يتهرش لنا البيض ديالنا. سمحوا لي.
الوغ نبداو بسم الله. غادي نهبطو بشويه بشويه، نبداو بالنص الاولاني بسم الله. وهنا غادي نحاولوا من الفوق من التحت للفوق هكا على هاد الطريقه هادي حتى كيتمزج لينا مزيان مزيان مزيان. غادي نزيدو داكشي اللي بقى هنا صافي. من الفوق للتحت من الفوق من التحت للفوق من التحت للفوق هكا حتى كيندمج مع بعضياتو جوج باش ما يتهرش لينا البيض ديالنا. كيف ما شفتوا الطريقه زعما المقادير راه بساط، غير هي شويه ان بتي بو غير شويه الخدمه فيه. بون المقادير ساهلين حتى الطريقه راه جد سهله. هذا هو الخليط اللي حسنا عليه. دابا غادي ندوزو للطريقه ديالنا وبيان التحضير ديالنا ديال لو مول. جيت سهله. غادي نجيب المول ديالي هنايا بسم الله. غادي نبدا كنغطس فيه البسكوي ديالي في القهوه. الوغ هنايا غادي نحاول ندير لو سونس كونترير. انا غادي نوريكم كيفاش غادي ندير ليها غير على حساب تقطع. ما هنا كنحتاجو كيف ما قلت بور لي بيسكوي ديالنا ديال بيسكوي بودوار ولا بيسكوي كوير غنحتاجو 400 غرام تقريبا. بسم الله. غادي ندير هنايا نصف ديال الكميه ديال الخليط ديالي بسم الله. كيف ما شفتوا سيداتي هنا اون بيان ايطالي هنايا هادشي ديالنا. الاول اش غادي نديرو دابا غناخد الكاكاو ديالي غنديرو في الصفاي وغادي نرشو هكا من الفوق. انا جو بريفير الكاكاو المر من الاحسن حيتاش كيناسب بزاف التيراميسو ديالنا كيجي لو غو رائع. نكملوا المرحله ديالنا غادي نديرو لو سونس كونترير. الوغ هنا في الاول كنت درت
بهذا الاتجاه هذا. ابري ما كانش عندي بزاف عندي البلاصه صغيره درت هكا. الوغ غندير دابا لو سونس كونترير، غادي نجي لهنا وغادي ندير هكا. هكا شاطر من زوج. الوغ غادي دابا غادي ننزل الكريم ديالي كامله هنا، وغادي نيطاليها مزيان مزيان. الكاكاو ديالنا هكا كامل. بسم الله نزينو الفوق. غادي نمسح انا من هنا. الوغ غادي نديرو دابا في الثلاجه على الاقل غادي نخليه ما بين 6 حتى 8 السوايع. دو بريفيرونس الناس اللي غادي يحتاجوه مثلا حتى لغدا من الاحسن يديروه بحال في الليل، ولا غدا عادي يستهلكوه ويستعملوه. والناس اللي مثلا يحتاجوه في الليل من الاحسن يخدموه الصباح بكري ويحطوه في الثلاجه عاديه حتى يتشد راسو. كنتمنى الوصفه تكون عجباتكم وبصحه وراحه وشكرا. اليوم يمشوا